اسكت يا ابني. طب شكلي طالع كويس؟ مش باينه اصلا. طب شكرا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من دايتوبيا. معاكم نهال. قبل ما نخش على الفيديو النهارده، اتمنى لو كنت فاضي او كنت فاضيه تعملي اشتراك على الشانل بتاعتنا وتعملوا لايك على الفيسبوك وفولو على الانستجرام، ولو الفيديو ده عجبكم تعملوا لايك عليه علشان تدعمونا اكتر ان احنا نعمل فيديوهات اكتر. ولو عندكم طبعا اي تعليق او كومنت، عندكم سيكشن الكومنتس تحت، تقدروا تكتبوا لنا اللي انتوا عايزينه فيه، سواء حاجات ايجابيه او سلبيه براحتكم طبعا. يعني لازم نتقبل ان في اراء ممكن تكون مش عجبانا او اراء عجبانا عادي. يعني فكره الفيديو النهارده ان احنا هنعمل 3 وصفات باستخدام الميكروويف بس، مش هنستخدم البوتاجاز خالص فيهم. هتبقى 3 وجبات كامله متكامله وهتعجبكم جدا، واهم حاجه انها تبقى سهله ومش هتتعمل غير في دقايق بسيطه جدا. اتمنى الفيديو يعجبكم ويلا بينا نخش على الفيديو.
اتمنى يكون عجبكم وعجبتكم ال3 وصفات اللي حطيناها في الفيديو. وطبعا يعني اتمنى ان انتوا تعملوا تطبيقات او تجربوا الوصفات ديت، ولو جربتوها ممكن تبعتوا لنا تطبيقاتكم في رساله على الفيسبوك او تبعتوا لنا ريكويست على الجروب بتاعنا دايتوبيا كوميونتي. وطبعا اكيد هنقبل يعني الريكويست علشان الكل يستفاد. وكده الفيديو بتاعنا ده النهارده خلص. اتمنى تكونوا عملتوا اشتراك بقى في القناه ولايك على الفيسبوك وفولو على الانستجرام، وان شاء الله اشوفكم الفيديو الجاي على خير، و باي باي.